كابتن انت مؤجر هنا بكام؟ مأجر؟ انا شاري هنا. طب ممكن توريها لي؟ والله انا عندي ميتنج بس تعالى. بصي دي واحده صغيره كده بنظام السكاي فيلا، اشتريتها تقريبا ب 500 الف دولار حاجه كده. زي ما انت شايفه دي الليفنج اريا، الباقي مش مهم قوي. تعالى اوريكي حاجه مهمه، تعالى. بصي ده البرايفت بوي بتاعي، لما ببقى متضايق قوي بحب اجي اقعد هنا. يعني هو زي ما انت شايفه الفيو بتاعه عامل ازاي. يمكن الفيو ده اصلا هو اكتر حاجه خلتني ادفع نص مليون دولار وانا مرتاح، يعني مش متضايق خالص. لو ما حبيتيش الجزء اللي هناك، في الجزء اللي قدام ده كويس جدا برضه. هنا بقى بقعد وانا فرحان عادي، مش شرط وانا متضايق. اما الجزء اللي قدام ده بقى فده مش مهم قوي، ده المكان اللي انا باخد فيه البريكفاست بتاعي الصبح. يعني ده مثلا شكله رخام، لكن ده مش رخام، ده عاج مستخرجينه من نابل افيال. احنا الاغنياء بنجيب حاجات غريبه. تعالي بقى اوريك الجزء اللي فوق. هو لسه في فوق؟ بقول لك دافع نص مليون دولار. دي بقى الغرفه الماستر، تعالي اوريها لك. زي ما انت شايفه هي اوضه واسعه وكبيره وجميله، بس هي فيها عيب واحد بس. من يوم ما اشتريت السكاي فيلا واصحابي مش راضيين يمشوا من عندي. يعني تعالي اوريكي تفصيله صغيره كده. ده ايه؟ حيطة. حيطه في الوحدات العاديه، انما انا دافع نص مليون دولار. بقول لك تعالي اوريكي. ده حمام، تفتحي كده. هو حمام زي ما انت شايفه كويس جدا، بس برضو نفس المشكله اللي عندي في كل الوحدات اللي بجيبها، صحابي مش عايزين يمشوا من عندي. وزي ما انت عارفه احنا كاغنياء بنتخانق بسرعه، فدايما بنحب الفيو المفتوح. زي ما انت شايفه كل الغرف الفيو بتاعها مفتوح. بس بقى